البارحة كانت زيارة المبعث النبوي. جديد وحلو. هذا الفيديو. فهنا احنا عاداتنا يعني نجي للمقبرة نزور الأموات ونقرأ ونوزع ثواب، واللي بالبيت مرات نطبخها. هنا جينا لمقبرة والدي الله يرحمه، وجينا ويعني تجمعنا. أنا أول وحدة وصلت، تجمعت ويا أهلي وأختي إجتي همات. فأنا هنا كنت أول وحدة واصلة للمقبرة، وجبت هذا الشي بسيط وزعته، لأن ما كنت بيومها يعني طابخة وشي، فوزعت هذا الكيك. وأكيد حمودي هم يشارك بالتوزيع. وأنا كنت هنا أقرأ، قريت الصور وقرينا الفاتحة وصلينا، وبعدين جو أهلي همات هم قروا ووزعوا همات من جهة. وبعدين رحنا للإمام، رحنا للإمام علي عليه السلام، زرنا. كانت الأجواء تجنن كلش حلوة. هي الصبح يعني، هي زيارة الصبح يعني، زيارة ناس والهاي. احنا رحنا بالليل شوية عن الهوسة، فهم ما شاء الله ناس كومة كومة. هنا ما قدرت أصور لأن عوائل، صورت هيجي بس من برا، ومزينين الصحن وكلش حلوة الأجواء. بس كان الجو بارد كلش بارد، يعني ما تأخرنا بالزيارة، زرنا وكملنا ورأسا يعني رجعنا للبيت، لأن طلعنا ب3 وللمغرب رجع اجينا يم الإمام، زرنا وصلينا وفطرنا، هم كنا صيام، ورجعنا للبيت ما تأخرنا يعني. بس الأجواء كلش حلوة كلش حلوة ما شاء الله، ناس كلش هواي. وهنا بالأخير رجعنا، هم الطرق مسدودة ماكو، مشينا يعني مسافة كلش بعيد. هاي هنا قدامنا أبو سيف وحمودي يركضون، يلعب هو وحمودي. فمشينا وصورت شوية من الطريق. البنات هذا الطريق كله المفروض احنا ما نمشي يعني، سيارة، بس احنا لأن الطرق مسدودة مشينا هاي المسافة كلها. بس شنو يعني من الطريق مفتوح هذا المكان، يعني ما بيه ناس هواي تمشي وهيج، بس سيارات. بس البارحة الناس كلها تمشي ونمشي وسوالف وضحك، ما حسينا بالطريق، ما حسينا. رجعنا للبيت كلش تعبانين، جبنا بطريقنا حار وجبن، جبن عرب. وأنا يعني أحب هيجي عشا، حتى لا جوعانة كلش هيجي عشا أشبع بيه. وسهمكم العافية، هم كان كلش طيب. هذا الكاهي احنا نحبه دائما نجيب منه. هاي هنا لازم أقطع لهم الكاهي هيجي تقطيع. قعدنا أكلنا وسيف قاعد يقطع لنا إياه وأكلنا ويا القمر، كلش طيب الكاهي. لهنا ينتهي الفيديو، إذا حبيت الفيديو تنسون اللايك والاشتراك. باي باي.